بسم الله الذي لا يضر مع اسمه بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله يركيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد أو عين حاسد أو عين حاسد الله يشفيكم بسم الله يركيكم بسم الله يركيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد أو عين حاسد أو عين حاسد الله يشفيكم بسم الله يركيكم بسم الله يركيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد أو عين حاسد الله يشفيكم بسم الله يركيكم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهام ومن كل عين لام أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهام ومن كل عين لام أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهام ومن كل عين لام بسم الله الرحمن الرحيم أقسمت عليكم مليكا تليكا خالقا مخلوقا كافيا شافيا ارتضى مرتضى بحق يعبدوه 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 قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس سحروا أعين الناس سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم قال موسى ما جئتم به السحر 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 إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساخر ولا يفلح الساخر حيث أتى جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا فقاتلوا أولياء الشياطين إن كيد الشياطين كان ضعيفا فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بحق توراة موسى عليه السلام زبور داود عليه السلام إنجيل عيسى عليه السلام فرقان محمد رسول الله بحق سلام قولا من رب الرحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون وإن جهنم لمحيطة بالكافرين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين أقسمت عليكم مليكا تليكا خالقا مخلوقا كافيا شافيا ارتضى مرتضى بحق يعبدوه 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 قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس سحروا أعين الناس سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم قال موسى ما جئتم به السحر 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 إن الله سيبطله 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 إن الله لا
لا يسلك عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساخر ولا يفلح الساخر حيث أتى جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا فقاتلوا أولياء الشياطين إن كيد الشياطين كان ضعيفا فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بحق توراة موسى عليه السلام زبور داود عليه السلام إنجيل عيسى عليه السلام فرقان محمد رسول الله بحق سلام قولا من رب الرحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون وإن جهنم لمحيطة بالكافرين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم أقسمت عليكم مليكا تليكا خالقا مخلوقا كافيا شافيا ارتضى مرتضى بحق يعبدوه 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 قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس سحروا أعين الناس سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم قال موسى ما جئتم به السحر قال موسى ما جئتم به السحر قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يسلك عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساخر ولا يفلح الساخر حيث أتى جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا فقاتلوا أولياء الشياطين إن كيد الشياطين كان ضعيفا فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بحق توراة موسى عليه السلام زبور داود عليه السلام إنجيل عيسى عليه السلام فرقان محمد رسول الله بحق سلام قولا من رب الرحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون وإن جهنم لمحيطة بالكافرين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم وأنت ربي وعلمك حسبي فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والحترات من الشكوك والظنون وألهام ساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى وسخرت النار لإبراهيم وسخرت الجبال والحديد لداود وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان وسخر لنا كل بحر هو لك في الأرض والسماء والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الآخرة وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك وانشرها علينا من خزائن رحمتك واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم يسر لنا أمورنا وعن راحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكلنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا واطمس على وجوه أعدائنا وامسحهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسحناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ياسين والقرآن
الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون شاهت الوجوه شاهت الوجوه شاهت الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما طاسين طاسين ميم حاميم عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان حاميم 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 ثم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك ختام ياسين سقفنا كاف ها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين كاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من وراء محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله بسم الله اللهم يا شافي الأمراض بسم الله اللهم يا شافي الأمراض بسم الله اللهم يا شافي الأمراض بسم الله اللهم يا